السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. अब घुमा दी रखता घर से हाँ पता है पूरा घुमा दिया الحمد لله رب العالمين ना भी والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها السادة الأفاضل، حضرة الرئيس المحترم، في هذه الحفلة الطيبة النهائية وهذه الحفلة المباركة أتحدث عن تحرير الأقصى، عن قضية مسجد الأقصى. إخوتي وأحبتي في الله، النبي صلى الله عليه وسلم بعدما قضى 10 سنوات في مكة المكرمة ومر بمراحل للدعوة الإسلامية، من نزول الوحي الأول في غار هراء، ومن المدرسة الإسلامية الأولى في دار الأرقم، ومن الصدع بالحق لقوله فاصدع بما تؤمر وحارزا المشركين، وطلوعه على جبل الصفا وقوله يا صباحا، ودعوته الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، ومن مرحلة هجرة أصحابه إلى الحبشة، ومن مرحلة مقاطعة قريش للنبي الخاتم صلى الله عليه وسلم في شعب أبي طالب، ومن سفره إلى الطائف، وقد استقبله شباب الطائف المجنون بالأحجار، فخرج من الطائف ويدعو ربه تبارك وتعالى أن يرحم أهل الطائف وأن يرحم الإنسانية. وإلى به بعدما وصل إلى مكة المكرمة أسر الله تبارك وتعالى فيه من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، ولم يكن هنالك هيكل للمسجد الأقصى ولا بناء له، إنما كانت تلك أيام الدولة البيزنطية الرومية المشركة الوثنية، ولم يكن هنالك المسجد الأقصى في بنائه وهيكله، ولكن المسجد الأقصى كان معروفا من الأرض إلى السماء. والنبي صلى الله عليه وسلم وصل إلى مكان المسجد الأقصى، ثم عرج به إلى السماوات العلى، وأراه الله تبارك وتعالى مشاهد الجنة والنار، ثم أعاده إلى المسجد الأقصى ليكون إماما للأنبياء والمرسلين جميعا. فبعدما وقع له ما وقع في مكة المكرمة وفي الطائف، أراد الله عز وجل إعلاء شأنه وإعلان أن السيادة العالمية الدائمة لمحمد صلى الله عليه وسلم الذي جاء خاتمة الرسل، جاء خاتم النبيين. أراد الله عز وجل أنه سيد الأولين والآخرين، وأنه سيد ولد آدم، وأنه سيد الشعوب والأمم والملل كلها. وأولنت هذه السيادة والقيادة والرياسة لمحمد صلى الله عليه وسلم في القدس، والقدس والمكان الذي اختار الله عز وجل فيه محمدا صلوات الله وسلامه عليه ليؤم الأنبياء والمرسلين على تلك الأرض المقدسة، حتى يكون ذلك إعلانا لأهل الكتاب اليهود والنصارى والصابئة والمجوس والهنود والبوذيين وللعالمين أجمعين بأن الدور القادم لمحمد صلى الله عليه وسلم، وبأنه ما أرسله الله عز وجل ليخرج عبادا زقادا نصاكا معدودين، إنما أراد الله ببعثته أن يغلب دينه الأديان كلها، وأن تغلب ملته الملل كلها، وأن تغلب شريعته الشرائع كلها، وأن تغلب أمته الأمم كلها. أيها الحاضرون الكرام،
أيها الأساتذة الأعزاء، إنه لا بد أن نتذكر آيات القرآن الكريم أولا. لا بد أن نرجع إلى قصة داود وقصة سليمان وقصة إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ويوسف. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى. لا بد من العودة الصادقة الحميدة إلى القرآن والسنة. لا بد أن تنظروا إلى أبي عبيدة الجراح وسعد بن أبي وقاص وعمر بن العاص وخالد بن الوليد. لا بد أن تكونوا تقودون هذه العساكر لقتال الأعداء لأن يغلب الله عز وجل الحق على الباطل. لا تكفيكم المؤتمرات ولا الندوات ولا الاجتماعات. لابد أن تعرفوا أنكم إذا خالفتم أمر الله وتركتم تمسك رسول الله صلى الله عليه وسلم ونسيتم عمر ونسيتم أبا عبيدة وخالدا ونسيتم القادة الفاتحين الذين تربوا في مدرسة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلا يمكن الفلاح ولا النجاح ولا النصر ولا التمكن إطلاقا مهما جمعتم مهما فعلتم مهما علمتم. لا بد من العودة إلى تلك الأيام الظاهرة وإلى ذلك التاريخ المجيد. أيها المستمعون الكرام، لا بد أن تعرفوا أعداءكم. عدوكم الأكبر أمريكا، عدوكم الأكبر روسيا، عدوكم الأكبر بريطانيا. من الذي تعاهد مع بريطانيا؟ من الذي أعاد الخلافة العثمانية فمزقها شر ممزق؟ من هم أولئك الغدر، أولئك الخبل، أولئك المجرمون؟ من الذي تعامل معهم البريطانيون ثم الأمريكان؟ من الذي أقام أسرة الأمم؟ من الذي أقام منظمة الأمم المتحدة؟ من يتحكم فيه؟ لقد كان العلامة محمد إقبال سمى منظمة الأمم المتحدة وقبلها أسرة الأمم سماها مجلس الشورى إبليس. وقد مثل فيه الصهاينة أكثر من 80% و90%، وترجون عن طريق رقيقهم، عن طريق عبيدهم، عن طريق مقادمهم وأصدقائهم تريدون أن تلتمسوا الحل عن طريقهم. كلا والله، كلا والله. يا عباد الله، لابد أن تعرفوا أعداءكم من أنفسكم. لابد أن تكون الحقيقة واضحة ناصحة معروفة ملبوسة عند الصغار والكبار والنساء والرجال. قولوا الحق، لا تكتموا الحق، لا تلبسوا الحق بالباطل. أيها الإخوان، الوقت يزايقني، لذلك لا أستطيع أن أقول كل ما في قلبي، ولهذا أختم بهذه الكلمات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.